أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. الله أكبر، الله أكبر. لا الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فهذا حديث عن عبادة يحبها الله عز وجل ويرضاها، أمر بها في كتابه العظيم ورغب فيها رسوله الكريم. من أراد الله به خيرا سلك به سبيلها وهداه إليها وفتح له أبوابها فوجد الروح في أفيادها ونعم الروح في رحابها والفرج في أكنافها. عبادة لزمها الرسل والأنبياء وعول عليها الصالحون والأولياء فاطمأنوا بها وذاقوا حلاوتها ورأوا بركاتها. عباد الله، الدعاء لب العبادة وجوهرها وأجل مظاهرها وأبينها، بل هو العبادة بعينها. فإن حقيقة الدعاء إظهار الافتقار إلى الله والتبرؤ من الحول والقوة إلا بالله، وتلك زينة العبودية. وأيضا فإن في الدعاء معنى الثناء على الله عز وجل وإضافة الجود والكرم إليه. عن النعمان بن بشير بن سعد رضي الله عنه وعن أبيه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر يقول: إن الدعاء هو العبادة. ثم قرأ قوله تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. ودعاء العبد ربه وحده أصدق برهان على صحة توحيده وعلى حبه لربه وعلى تعلقه بخالقه. وكان ذهبه وهجيرا لا يحرم لذة الدعاء إلا معاقب ولا يخدع عنه إلا مخذول مستكبر. فهو سلاح الأقوياء والضعفاء وملاذ الأنبياء والأصفياء، وبه يستدفعون كل بلاء. والسعيد من حبب الله إليه دعاءه فعرفه أسباب إجابته وعلمه آدابه ونهى به عن محظوراته وموانع إجابته. ومن دعا ربه كما يحب ربه فقد كرمه، فقد قربه إليه وأكرمه وآواه وأعزه. ومن ألهم الدعاء فقد ألهم به الإجابة. ومتى أعطي العبد هذا المفتاح فقد أراد الله أن يفتح له. قال عمر الفاروق رضي الله عنه: إني لا أحمل هم الإجابة وإنما أحمل هم الدعاء، فإذا ألهمت الدعاء فإن الإجابة معه. ولما كان رب العالمين غنيا حميدا واسعا عليما كريما قريبا مجيبا
أو جلت، وأن يطلبوا منه ما ينفعهم ويكشف الضر عنهم. وذلك أن كل ما يحتاج إليه العبد إذا سأله من ربه فقد أظهر فاقته إلى مولاه وافتقاره إليه، وذلك يحبه الله، وهو سبحانه يحب أن يكثر عبده من الدعاء، فإن ثمرة دعائه مضمونة. قال عليه الصلاة والسلام: ما من مسلم يدعو بدعوة إلا أعطاه الله بها إحدى ثلاث: إما أن يعطيه إياها أو يدخرها له في الآخرة أو يكف عنه من السوء مثلها. قالوا: إذا نكثر يا رسول الله؟